ومن الوادي الجديد لمحافظة الفيوم بصحبة الزميلة إيناس عبد العزيز، واحتفال محافظة الفيوم بالذكرى 52 لانتصارات أكتوبر المجيدة. إلى الفيوم. شهد الدكتور أحمد الأنصاري محافظ الفيوم الاحتفالية التي نظمتها المحافظة بالتعاون مع مكتب المستشار العسكري بقاعة الاحتفالات الكبرى بديوان عام المحافظة بمناسبة الذكرى 52 لانتصارات أكتوبر المجيدة. بدأت فعاليات الاحتفال بالسلام الجمهوري ثم تلاوة آيات من القرآن الكريم لفضيلة الشيخ محمود خطاب من الأزهر الشريف. تضمن الاحتفال عددا من العروض الفنية بالتعاون مع فرع ثقافة الفيوم وكورال مديرية التربية والتعليم. شملت عرض للفرقة القومية للموسيقى العربية بقيادة حسن شاهين والشاعر محمود عبد المعطي، ثم قصيدة في حب مصر للطالبة يارا بمدرسة يوتوبيا الخاصة، ثم استعراض النسر المصري لطلاب مدرسة الطليعة الخاصة، وأخيرا استعراض لمدرسة النور والأمل لأبنائنا من ذوي الهمم. في كلمته قدم محافظ الفيوم التهنئة للشعب المصري وأهالي محافظة الفيوم، كما قدم أيضا التهنئة لضباط وصف وجنود القوات المسلحة بمناسبة الذكرى 52 لانتصارات حرب أكتوبر المجيدة، والتأكيد على أن نصر أكتوبر يعد معجزة عسكرية في تاريخ المعارك الحربية، ويدل على قوة الجيش المصري وبسالته في الزود والدفاع عن الوطن، مشيرا إلى أن بطولات حرب أكتوبر تدرس لكافة الأجيال وتعد حافزا لنا جميعا لبذل المزيد من الجهد والعطاء لبناء الجمهورية الجديدة. أكد محافظ الفيوم أن ذكرى انتصارات أكتوبر تمثل تجسيدا حيا لإصرار وعزيمة الشعب المصري التي تحدى المستحيل، وسجلت قوته المسلحة الباسلة صفحة جديدة من الفخر والعزة لمصر والأمة العربية. وأكد إلى أهمية غرس قيم الانتماء والفخر في نفوس الأبناء والبنات وتعريفهم بعظمة وقوة الدولة المصرية وبطولات قواتنا المسلحة التي رفضت الاستسلام. وأيضا هذا الدرس درس لا ينسى، كما توجه بالدعاء لشهداء الجيش والشرطة الذين قدموا أرواحهم الطاهرة فداء للوطن. وفي ختام الفعاليات قامت مدير عام ثقافة الفيوم بإهداء دروع الهيئة العامة لقطور الثقافة لكل من السيد محافظ الفيوم ونائب محافظ الفيوم والسيد المستشار العسكري، تقديرا لجهودهم المخلصة في دعم منظومة التنمية على أرض محافظة الفيوم ومنظومة التنمية الثقافية بشكل خاص. كنت معكم إيناس عبد العزيز، مراسل 90 دقيقة محافظات، محافظة الفيوم.